يا مرحبا وأهلا وسهلا فيكم وبكل مشترك جديد انضم للقناة، وشكرا كتير لتعليقاتكم الحلوة. اليوم وصفتنا رولات الباذنجان بالكفتة مع الرز بالشعرية. خليكم معي لنشوف طريقة تحضيرها. أول مرحلة أنا قليت الباذنجان مسبقا مشان الوقت، مثل ما شايفين قطعته بهذا الشكل وحطيته على مناديل المطبخ لحتى يمتص الزيت. رح نخليه على جنب ونشوف الخطوة اللي بعدها. لتحضير الكفتة رح نحتاج للحمة مفرومة ناعم وبقدونس مفروم وبصل مفروم ناعم وتقريبا سنين توم مهروسين ومعلقة طعام معجون الطماطم ومعلقة طعام معجون فليفلة حمراء. ورح نضيف عليهم الملح وفلفل أسود ومعلقة صغيرة من بهارات الكفتة وبابريكا، وبنخلطهم مع بعض. وهيك بتكون صارت اللحمة جاهزة، ومنشكلهم على شكل أصابع على قد حجم قطعة الباذنجان تقريبا مثل ما شايفين بهذا الشكل. ومنحطهم بصينية بايركس للفرن، ومنكفي الكمية كلها بهاي الطريقة. وهون بعد ما خلصت الكمية كلها رح دخله على فرن محمى مسبقا لحتى يستووا تقريبا 90%، وفيكن تقلوهم بمقلاية على النار إذا ما بدكم بالفرن. هلأ رح نحضر الصلصة. حطيت زيت نباتي وبس يحمى رح نضيف سنين توم مهروسين وبصلة مفرومة ناعم ورشة ملح، ومنقلبهم مع بعض. وهون بعد ما دبل البصل رح نضيف عليهم معلقتين طعام معجون الطماطم ومنضيف عصير 3 حبات بندورة مع حبة من الفلفل الأخضر عصرتهم بمحضرة الطعام. ومنقلبهم مع بعض ورشة ملح، وضفت عليهم نص كوب مي مغلية، ومنغطيها ونتركها لحتى تتسبك الصلصة. وهلأ طالعت أصابع الكفتة من الفرن، رح خليهم على جنب لحتى يبردوا مشان نقدر نشتغل فيهم. وهون بعد ما تسبكت الصلصة رح أضيف عليها البهارات: فلفل أسود، بابريكا، وروزماري. بفركن شوي بإيدي وبضيفهم على الصلصة، رح يعطيها نكهة كتير طيبة. منقلبهم مع بعض. وهيك صارت الصلصة جاهزة. وهلأ بعد ما بردت الكفتة والصلصة صارت جاهزة، رح أضيف كمية من الصلصة بصينية البايركس، ورح نلف الكفتة بالباذنجان بهاي الطريقة.
ومنحطها بصينية البايركس فوق الصلصة، ومنكفي الكمية كلها بهاي الطريقة. وهون بعد ما خلصت الكمية كلها ضفت الصلصة على رولات الباذنجان ورح دخلها على الفرن لمدة ربع ساعة على نار متوسطة، والفرن شغال بس من تحت ومنحطها بالرف الأوسط. بهالوقت هذا رح نحضر الرز بالشعرية. حطيت زيت نباتي ومعلقة كبيرة زبدة، وضفت تقريبا نص كوب شعيرية، منقلبهم مع بعض لحتى تاخد لون ذهبي الشعيرية. هلا راح اضيف كوب ونص رز مصري مغسول ومنقوع لمدة نص ساعة، نقلبهم مع بعض، وراح اضيف عليهم كوبين ونص مي مغلية مع مكعب مرقة الدجاج، وراح اضيف الملح، وبنتركهم لحتى يغلوا ويصير المي بمستوى الرز تقريبا. هلأ هيك مثل ما شايفين منوطي النار ومنغطيهم وبنتركهم على نار هادية لحتى يستوي. وهلأ طلعت الصينية من الفرن، وراح اضيف عليها جبنة موتزاريلا. طبعا هاي اختياري، فيكم تستغنوا عنها، وبرجعها على الفرن لمدة 5 دقايق بس لحتى تذوب الجبنة. وهون بعد ما ذابت الجبنة طالعت الصينية من الفرن، مثل ما شايفين شكلها جدا شهي. راح اسكبها بطبق التقديم، وزينتها بالبقدونس المفروم، وحبات الرمان، طبعا هاي زينة اختيارية كمان، ورشة من جبنة البارميزان. وهيك بتكون وصفتنا صارت جاهزة، الرز بالشعرية ورولات الباذنجان بالكفتة، وألف صحة وهنا. وقبل ما ننهي الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد أنا بنزله. سلام.